الحكاية بتبدأ بباقة ب400 جنيه 900 جنيه، وتبدأ تطمع وتخش في مبلغ أكبر وتبدأ تطمع أكتر، تدخل في مبلغ أكبر فأكبر فأكبر، وتدخل ناس إن أنت خلاص بقيت واثق جدا جدا في المنصة اللي دي مش هتقفل تاني خلاص، وهتبقى هي مصدر الدخل الرئيسي ليك، وتبدأ تطمع أكتر وأكتر لحد ما تكتشف في يوم إن المنصة قفلت، وللأسف خسرت فلوسك. النهارده حلقة مهمة جدا جدا، هنتكلم عن منصة يوتيوب ومنصة ساجو، اللي الناس كلها أجمعت على المنصتين دول إن هم أفضل منصتين موجودين حاليا في السوق، وإنها سهلة جدا وبتحقق ربح كويس، والسحب بتاعها سهل جدا، وكل الكلام اللي احنا عارفينه ده على مدار منصات كتير اتكلمنا عنها في الحلقات اللي فاتت. وقلنا إن كل المنصات دي عبارة عن منصات نصب في نصب، بتجذبك بس بمبلغ بسيط، ثم أنت بتبدأ تدخل في مبلغ أكبر لحد ما تخسر كل الفلوس اللي أنت كسبتها، وحتى كمان كل الفلوس اللي أنت دخلت بيها المنصتين دول. النهاردة منصتين قفلوا في نفس الأسبوع. منصة يوتيوب قفلت النهاردة، أعلنت إن هي في تأجيل للسحب ليوم 2 في الشهر الجاي بسبب أعمال الصيانة. هنيجي نتكلم ونقول برضو أعمال صيانة، برضو طب مثلا لو في أعمال صيانة، ليه إنك تشترك فيها موجود؟ ليه الناس اللي عايزة تبدأ تشترك فيها السحب تمام فيها؟ نرجع تاني لنقطة البداية، إن برضو نفس القصص اللي بتيجي كل مرة بتبقى في أعمال صيانة، وبتفضل أسبوع لحد ما ممكن ندخل مغفلين كتير، أنا آسف جدا في الكلمة، وبعد كده بتقفل. طيب منصة ساجو يا جماعة اللي كله قاعد يتكلم إن هي منصة آمنة وهي عبارة عن ماتشات وكل حاجة تمام، المنصة من أكتر من أسبوع السحب واقف فيها. نيجي نتكلم، طب السحب واقف ليه يا جماعة؟ عشان حاجة نفهم السحب واقف ليه. يقول لك إن السحب بسبب إن المحافظات كلها اتملت، بقت كومبليتد جدا جدا بعدد الفلوس، والشركات المصرية ما بتسمحش بأكتر من 50,000 في المحفظة. طيب تمام، السحب امتى ان شاء الله؟ طيب انتم مش واثقين في الشركة ولا ايه؟ انتم ما تنشروا شائعات؟ طيب ماشي، كل ده تمام، امتى نقدر نسحب فلوسنا؟ للأسف مفيش إجابة مقنعة تقدر تقنعك إن هي ممكن الفلوس ترجع لك تاني. منصتين قفل. هتيجي من وجهة نظر الشخصية، منصة يوتيوب هنعرف يوم الاثنين الجاي. أولا مش عايزة أجزم إن هي قفلت، هي أولا منصة تحت مسمى النصب، ما عنديش كلام تاني أقوله إن هي غير تحت مسمى النصب. طيب هتفتح يوم الاثنين، احنا مع بعض يعني احنا مع بعض، ولكن مفيش منصة اتكلمت في أعمال صيانة ووفت بالوعد بتاعها. بمعنى ايه؟ منصة يوتيوب قالت إن هي الناس اللي دخلها أكبر من 20,000 و50,000 دول هيكونوا تبع البنك الإفريقي وبنك مصر، يقدروا من خلالهم يسحبوا من عليه. والناس اللي أقل من 20,000 و10,000 هيقدروا يسحبوا من محافظ فودافون كاش. وغير كده كمان أعمال السحب هتكون من 10 ل 20 دقيقة، ولكن ننتظر اليوم الاثنين. ده كلام المنصة امبارح أو النهاردة الصبح معلنة الخبر ده، إن هتوقف أعمال السحب لحد يوم 2 في الشهر، اللي هو يوم الاثنين الجاي بإذن الله. رأيي أنا خلاص هتيجي تشتغل، ولكن خلاص مجرد ما المنصة بدأت تدرج تحت إن في أعمال صيانة وفي أعمال تأجيل والكلام ده كله، أعرف المنصة نهايتها قربت. طيب منصة ساجو، الناس اللي برضك مشتركة وعايز تطمن، منصة ساجو هي مش هتقفل الوقت. أنا معاك إن هي نهايتها نهايتها الوقت، ولكن إن هما هيقفلوا بسرعة كده لا، لان منصه ساجو عليها اكبر عدد ممكن من المنصات كلها، لان مطوله قوي قوي الفترات اللي فاتت ديت، دخلت ناس كتيره جدا جدا بعد منصه هارفي لما قفلت. ولكن منصه ساجو تفضل تقول لك اعمال السحب تتاجل تتاجل تتاجل، ولسه لحد الان اصلا ما اعلنوش بيان رسمي سبب التاجيل ده ايه. الناس بدأت تقول لك احنا ممكن نسحب من باينانس والكلام ده كله، ولكن انا مش هفهم في الكلام ده. اللي انا افهم فيه ان الناس اللي لها فلوس تسحبها زي ما كانت بتسحب قبل كده، والناس اللي لها فلوس اصلا مغفلين، انا اسف جدا جدا، مغفلين. ولكن الفتره دي فتره قفل كل المنصات. المنصات كلها حاليا بتبدا بالنهايه، نهايه المنصات دي كلها. انت نفسك عايز تبدا تدخل في منصه، اعرف المنصه خلاص اخرها الشهر ده، كل المنصات هتقفل. واتكلمت عن منصات قفلت بالفعل ومنصات على وشك انها تقفل،
واتكلمت عن يوتيوب في الحلقة اللي فاتت، وقلت إن هي هتقفل. نركز يا جماعة ونهتم بنفسنا شوية. الربح من على الإنترنت موجود، ولكن محتاج تعب، محتاج إجهاد، إن أنت تبقى عندك القدرة إنك إزاي تربح، إنك إزاي تتعب في القرش اللي أنت هتاخده ده. لكن تبقى قاعد حضرتك ومستني فودافون يجي لك تم استلام مبلغ، حتى الفلوس دي أنت مش عارف مصيرها هتبقى إيه أصلا. نفوق بقى، نفوق بجد. أنا اتكلمت عن 3 حلقات عن المنصات اللي بتقفل. نفوق بجد يا جماعة، الفلوس بتاعتكم. مفيش حد هيربح الربح السريع وهو نايم على السرير. لازم يتعب علشان يقدر يلاقي القيمة اللي هيتعبها هيلاقيها فلوس قدامه. ربنا معاكم، وانا هتابعكم بأول بأول ان شاء الله في المنصتين دول. واتمنى الناس تبدأ تفوق بقى بجد، يعني تبدأ تفهم الموضوع ماشي ازاي، علشان كده كتير قوي. ربنا يوفقكم ان شاء الله.